عسلامة، مرحبا بك مكي. عسلامة. كما نعرفوا مكي تو عنده population كبيرة وعنده شهرة في الميديا، donc youtubeur tunisien مختص في les jeux vidéo. كتنجم تقدم لنا روحك مكي؟ déjà انت قدمتني، معناتها façon ما نجم نزيد حتى شيء. لا، منين انت وقداش عمرك، اش تقرا؟ عمري 19 سنة، نقرا bac info، نقرا ونخدم فرد وقت. وين تسكن؟ نسكن تونس العاصمة، هي باب الفن. مكي، تجربتك في اليوتيوب هذه est-ce que غيرت لكش برشا حاجات معناها في حياتك؟ صحيح، معناتها كان ما يجيش اليوتيوب اولا ما تلقانيش اليوم لهنا. كان ما يجيش اليوتيوب العباد ما تعرفكش برا، عباد تسلم عليك كل شيء، معناتها بالرسمي تربح محبة الناس من اليوتيوب، تربح برشا حاجات اهم برشا من الفلوس، خاطر برشا ناس في بالهم اللي يعمل يوتيوب juste حاجته من الفلوس. لا، صدقني بالعكس جملة. شنو les projets نتاعك au futur؟ حاليا ما عندي حتى projet، ممكن نحضر في تقشتيله deux. بالنسبة اللي تبع الفيديو نتاعي، قاعد نحضر في تقشتيله، ممكن فيديو اوميجا على قريب زاده. فما خدمة ان شاء الله جاية مش normal. تو حسب ما تشوف، est-ce que les concurrences تساعدك ولا ما تساعدكش تقدي يوتيوبر اخرين انت يعملوا ولا des jeux vidéo؟ عادي، بالعكس، حكاية تفرحني ان خاطر احنا اليوتيوب معناتها ما هو مازال ماهوش شكلي كيما العقلية في تونس، فهمت؟ معناتها مازال العباد ماهيش فهمته. كي يبداو فما برشا youtubeurs نخدموا وعملنا كل شيء، اللي ما يتفرجش فيه انا يتفرج فيه غيري، ومن غيري ينجم يكتشفني انا، معناتها فهمت؟ كالسلسله مربوطة ببعض اليوتيوب. كلمة لل fans اللي يتبعوا فيك، شنو توعدهم؟ فماش خدمة جديده؟ ان شاء الله فما برشا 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 فيديوهات جدد، فما برشا خدمة اقوى بياسر من اللي كانت هابطه. قاعدين نكتبوا، قاعدين نخدموا في حاجه. déjà كنا باش نعملوا فيديو spécial لل event هذايا، ما كتبش، ما كفانيش الوقت وكل شيء، خاطر باش يكون فيديو بالرسمي spécial ان شاء الله باش يهبط، باش يكون باسم l'event هذايا، وان شاء الله فما برشا جديد من غير ما نقول لكم شنو هو، بقاو ما تحبوش. وعجبتك؟ اعطينا رايك في الاجواء نتاع سنتوكايشي حسب اللي حضرته انت. بالنسبة لي انا سنتوكايشي اول مرة نطلع sur scène، عندي عامين حد ما استعرف بيا بالاخر. اول مرة نطلع sur scène، اول مرة نجي لصفاقس، هذا الكل على خاطر سنتوكايشي. وان شاء الله نلقاوك، سمعنا نلقاوك في Geek Days في سوسه. اي، و Geek Days في سوسة، فما event اخرى مازلت ما نعرفش وقتاش، اما حتى تو قاعد نحكي معاهم، ان شاء الله تنهبط كل شيء في ال page وال profil نتاعي. OK، merci beaucoup. عايشك.